السلام عليكم الاخوان، مرحبا بكم في هذا la vidéo. هذا ثاني فيديو غنديرو في la chaîne YouTube من بعد الفيديو الاول. شحال ما حطيت شي فيديو صراحه، هو على شكل vlog، ولكن المهم غنهضروا فيه وصافي على شي امور. حاليا انا كاين كنت في بالي، دابا حاليا كاين في كوالالامبور في ماليزيا. القضية اللي بغيت نهضر عليها صراحه، بالنسبة للدراري، بزاف ديال الناس، الدراري كيعرفوني وداك الشيء، كيتابعوني وكيشوفوا هاد البلانات والقضية ديال راني مسافر، راني كذا راني كذا، بغاو يفهموا شي حوايج، وصراحة غادي نشرح لهم شنو كاين. بالنسبة للسفر، باش نكون معكم صريح، انا ماشي من هواة السفر، ما ماشي من النوع اللي عزيز ليه يسافر ديما ويكتشف بلايص وداك الشيء. داك الشيء زوين صراحه، ولكن صراحة انا ماشي من كاين الناس اللي عزيز عليهم السفر. انا اصلا غير العام اللي في شهر 2 واقيلا ديال العام اللي فات، شهر 2 كنت في اسيا، donc ما كاين لاش عاوتاني نعاود نرجع لاسيا وداك الشيء. donc علاش سافرت؟ علاش؟ بزاف ديال الامور، منها اول حاجة جاي على business، جاي باش نكتشف شي حوايج، جاي نتلاقى مع شي ناس. Les business كنهضروا حنا في الاونلاين، ما كنهضروش في ال offline. donc ال online هنا كاين في اسيا صراحة كاين فرص اكثر من ديك الفرص اللي كاين في المغرب، حيت الاغلبية ديال الدراري هنايا صراحة وسميتو خدامين في الاونلاين وغادي مزيان، وكاين اللي كل واحد ال niveau ديالو. ولكن صراحة انا لقيت فرص، لا من ناحية الدراري ديال الدراري المغاربة اللي خدامين هنا، ولا شي دراري زعما اجانب من دول اخرى. donc السفر عنده هدف، ماشي جاي ماشي فرحانين زعما جاي نخسر الفلوس ولا بنادم، حيت راه ماشي اجي وسافر. الدراري اللي كيسافروا راه عارفين اكثر هاد الوقيته هادي السفر فيها ما غالي بزاف. عرفتي كوالالامبور دابا راه les prix، راه الاثمنه مضروبين في 4 في 4 في 5، راه بزاف. تخيلها Grab هو الاخر، كنت واحد المسافة كنت عارف انا كنمشي ليها ب 10 رينغيت، تقريبا 20 درهم، اليوم مشيت ب 100 درهم. تخيل، شوف شحال مضروبة في 5 ولا ما عرفت. ما علينا. هنا بالنسبة للسكن غالي بزاف. l'appartement بحال هكا تكريتا 120 درهم، هاد المرة كيطلبوا كاين 1000 درهم فوق. donc غير بالنسبة للسفر راه ماشي كنجيو باش نخسروا فلوسنا. donc الهدف هو اننا خصك تسافر. الى مثلا نعطيك مثال باش تفهموا الفكرة علاش بغيت. كاين بزاف ديال الناس موظفين، هذوك الموظفين كيكون عنده congé في العام وسهل عليه الله، عنده واحد البركة باش يسافر، ممكن يسافر كيدوز congé ديالو ووليداتو، ماشي مشكل. بالنسبة لينا حنا اللي ماشي موظفين، الا كنتي اخويا يلاه بادي، كندوي مع ديما انا كندوي مع الدراري يلاه بادين في الاونلاين، ما ديرش الغلط اللي كيديروه الدراري، حيت انا جيت هنا وشفت بزاف ديال الامور. ديرش اخويا الغلط اللي كيديروه الدراري هنايا. يلاه كيبدا في الويب انترنت، كيجمع شي بركة، كيجمع شي 2 3 4 المليون، كيسمع الدراري كيهضروا على اسيا، صحاب الانترنت صحاب الويب، كيمشي لاسيا، كيجي هنا كيضرب فلوسو، عندنا 4 K 5 K 6 K، دغيا طير دغيا غتحل عينيك مشات، كيتحنسر. والاغلبيه الدراري اللي شفت هنا كيجوا كيولفوا الحياة اللي كاينه هنا، عارفين اسيا كيفاش دايرة، كيولفوا الناس اللي كاينين هنايا، الحياة، الطبيعة، الجو زوين، ما كيبقاوش قادرين يرجعوا للبلاد، يرجعوا للمغرب. كيولي خاصو يبقى هنا باي طريقه كان، واخا الحرام، واخا يشفر، ما عرفتش شنو يدير. حيت انا راه بحكم التجربة ديالي راه تلاقيت مع بزاف ديال الناس وصيفطوا لي بزاف الناس وكلشي كيشكي وكلشي كيبكي. خويا انا كنت خدام في ال trading، كنت كندخل مزيان، وقعت واحد la chute ومشات لي رزقي كامل، مشات لي 20 مليون، دابا هذا ما باغيش نرجع للبلاد. عاودتي كنقول لي رجع دابا انت، دابا الحياة اللي عايش هنا، عايش مكرفص، عايش بالجوع، كاين اللي ما لاقي ما ياكل. وهنا الا بغيت تعيش هنا راه صراحة خاصك تكون تضرب فوق 10000 درهم الفوق، 10000 درهم فوق باش تعيش، باش تخلص كراك وتاكل وتشرب، ولا كنتي كاري شي موطور. 10000 درهم كتبان ليا الفوق، عرفت شنو 10000 درهم؟ راه يجمع الفوق. تما راه في المغرب راه وقيلا شكون كيتخلص 10000 درهم؟ قليل، نسبه قليله اللي فايتين هاد ال salaire، واش فهمتي؟ وهنا خاصك انت باقي صغير وخاصك 10000 درهم، donc كيبان لي تقول لي رجع ما قادرش يرجع. واش ما راضيش؟ ما من غير ما راضيش، كيبان لك هو كيشوف هنا الجنة، تيقول لك اودي راه هنا راه الجنة، راه ما يمكنش نمشي ونخلي هاد البلاد، فهمتي؟ donc النصيحة اللي بغيت نعطي للدراري والشباب، من الاحسن يلاه بادي، خليك اخويا سد عليك وخدم وزيد خدم، تجمع واحد البركة نيت، وتشوف راسك انك الا جيتي هنا قادر انك مثلا تدخل واحد 2 3 4 5 K 6 K في الشهر، باش تلقى باش تعيش وتلقى باش تخبي وتلقى ما تانفيست ديك الساعة. اجي ديرش الغلط اللي كيديروا الدراري هنايا، صراحة غلط كبير هذا. المهم الهدف كما قلت انا ماشي جيتو غا هكا شيط عليا فلوس غنجي نخلص طيارة غالية وهنا الكرا غالي سميتو. donc كتجيب هدف، جيب هدف. انا déjà جيت قلت لكم في شهر 2، اكتشفت شفت شي حوايج عجبني الحال هنا. دابا فاش كنت في المغرب تواصلت مع شي ناس هنايا، كاينين فرص ديال الخدمة في الانترنت، كاينين des projets كبار هنايا، بغيت داكشي علاش جيت. من راني مسافر وراني خدام وكندخل فلوس، وانت وفيها حتى كتقلب على بروجيات وكتدخل في بروجيات جداد وكتيستي حوايج جداد. donc هذا هو الهدف. الا كنتي غتسافر اخويا، الا كنت كنهضر على الدراري الويب، دير واحد الخطة. الا جاي على اساس انك باش تعيش هنا، قاد امورك في المغرب وضرب. ضرب حسابك وجي على واحد الهدف اللي هو غتجي باش تخدم. الاغلبية ما كيجوش باش يخدم، الاغلبية تيقول لك انا كندخل دابا 1.5 مليون في الشهر، غنمشي تما نعيش حياة. الاغلبية كيجيو الدراري صغار هنايا 22 20 عام، 22 23 25، وكيجي كيعطيها الزهومه، كتلقى لا خدمة لا والو، حيت اسيا كبيره. وكيبقاو يطلعوا لك دوك الفيديو في تيك توك ولا البلاصة الفلانية، تيقول لها غدا غنمشي لهاد البلاصه، بغا يمشي ليها خاصو يخسر واحد 500 درهم، شو كطلع ليه منطقة اخرى خاصو يمشي يشوفها، كل ما غاديش يسالي. donc ما كيبقاش مركز في الخدمة ديالو، كيكون جاي معول على اساس يخدم حتى كيولي عاطيه الزهو الدوران، كتلاقى مع الكور هنا والكاوريات وراك عارفين، وصافي مشى السيد. كاين اللي ما عمرو شحال واحد قالها لي ما عمرو شرب ملي جانا ولا كيشرب، كاين اللي ما عمرو كان كيكمي جا هنا ولا كيكمي هنا الماريوانا، داكشي راه لعلك ترضى. donc هذه هي النصيحة اللي بغيت نعطي للدراري اللي كيتابعوني بعدا، واش تيوا يستافدوا مني انا خمسة ستة. خويا اللي كنتي جاي جيب واحد الهدف ديال انك تجي تخدم، ما كاينش الخدمة هنا من غير الاونلاين، ما غاديش تخدم شي خدمة على برا. كنقول لك انا الخدمة الاونلاين تجي تخدم، يا اما جيب وحدك وسد عليك اخويا تا دير الفلوس، ولا جي مع شي دراري يكون تا هما عقليتهم زوينة ويكونوا دراري نقيين، دراري باغيين يخدموا باغيين. راه كاين دراري تبارك الله هنا في اسيا راه كتلقاهم هما اربعة خمسة كاينين واحد الفيلا في شي قنت، في شي غابه، في شي بلاصة بعيده، في شي طبيعه، فيلا كاينين هما اربعة الناس جالسين خدامين مركزين على الخدمه، فهمتي؟ كيديفلوبيو في شي SaaS، في شي لعيبه، في شي خدامين شي حاجة ال AI، فهمتي؟ المهم عندهم واحد الهدف. لا جيتي اخويا وتلاقيتي مع الدراري ديال صحاب الزهو، night club والبنات والدوران، اخويا راه غتجي هنا غطيح على راسك، غيوقع لك بحال دوك الدراري اللي كيمشيو لاوروبا كيولي كتلقاهم كينعسوا في الزنقة وما لاقيين ما ياكلوا وداك الشيء وتبلاو، هذاك الشيء غيوقع لك هنا في اسيا. donc المهم انا من هذا الفيديو بغيت نقول للدراري وننصح الدراري، حيت انا شفت جيت وشفت وداك الشيء علاش انا اصلا في المغرب ساد عليا، ما عندي الصحاب، عندي صحاب الخدمة قلال، فهمتي؟ كنتلاقى معاهم مرة مرة كنتقهوى معاهم. فجيت هنا قلت اودي نقدر نبدل العقلية ديالي ونقدر نتبدل ونحاول نتعرف. ملي جربت هاد القضية نحاول نتعرف لقيت الكوارث. وتا مثلا راه ماشي كنهضر على المغاربه، راه كوارث في كلشي. راه تا مثلا تحاول تعرف على كوار مثلا رواسه وهادي وهادي، تا راه كاين تا هما راه فيهم، كاين فيهم وفيهم، كاين فيهم شي عقلية تا هما التبرهيجين هنا باش يزهاو، باش يسهروا، باش فهمتي قليل. غتلقى شي ناس مثلا ناس كور زعما اللي جايين تا هما باش يخدموا داكشي، ولكن خاصك تعرف شنو كدير وتعرف الحدود ديالك، فهمتي؟ المهم كنتمنى الفكرة تكون وصلت وهادشي اللي بغيت نوصل، والسلام عليكم ورحمة الله في فيديو جديد ان شاء الله.